السلام عليكم اسويتمات مني ان شاء الله يريقا كنت مليح نهار كيش تشارك لا غوسيت جن لا غوسيت هاد السنغ خصها هذيك خصها كيش ندي تشاركير اي وي اختي دينا سميمي هو كيش ندي تشاركير دينا التصن سويت ما هو السن تتسونت نيغو السن تتقص تعاود ما مش ساكنتي وعدار دي سطاسن الطرق نمشي سقان لي غوسيت دي سطاسن التصي دايس نشد لا غوسيت غاري كلاسيك ني كلاسيك ثورتنا ان شاء الله كيش انت تقرا تستنق غرومي حيان ني خاطر نقطس الحوايج نهارا كيش انت تشارك كلاسيك يقرب سر وصافي فانت ديكي ديال سويت ما الطريقه نت يقاش نطاري تسام شحال ما على حسب شحال غاشنت اكس نتا مرة مش سقان مين دايسة مني لينيغ زوران ثيرمشت قشانت مرات عدراش نتا قشانت من احسن تقشا قاعة توارنت تعذر مرة تقشا خاصك سخلينيغ ني دايس مرة خاصك تاذونتني يشاوضني غاسير سقن كلشي مي جا الساعة قد حيت فند زي 16 اذا من سويني توان تامين حيت الساعه ختم زوعه هذه تقساسه دي 16 الطرق 16 لي غوسات مش ما يقع حوز حاجه 16 لي غوسات ولا ساين دي 16 الطرق كوريجين ما مش نسيتك نهار كيش ندير شارك خاج لا غوسات كلاسيك ثورات نانيتا كيش ندير شارك لي غوسات ناني ان شاء الله نشطاوين ويتنشات سويت تستنتاجي بشا سوجد خطات نش ثلاثة نخوها إني مقرانا صافي سخقشوا مرة تقشاخ ماني ما يجو قشا إذا يسشون قشا شن نوزوا شن تاذون شي حاجة استنكس والسيخ مش غاريديها يمكن غاريدين أزين كيلو نتسا يمكن والله السين خيدا بزين كيلو مش مهقت سي غاشان تساوي ندوز نغس شاري نغ كنت كيف قشانت كسنت سليني غيدا يسم مرة ثقشوات النخاس تاذون تزدير سقان كلشي قسنت على حساب نشات قصها مين تيشاذيقين من بعد تقص تير بوزين حيت تعرق دير بصر مش سنتك ثقدين تهمين يستكن تعرق نتيقر بصر شو صار نيخ هو ما نطاس حتى تستثاب قوامان نيخ من بعد تزان الطريقة مش تسغكر تزد من الطريقين اسق الشخ تجيبي يتقشا سقشاني ترمشتني خاص نجي خصص تقشانت اتنقص ولا كسغاس كلشي اقشن تورنت قاع منايين هذه من دا بوبل حيت مرات السموت زي السمنايين اش ندير تاس وثمويشا تورنت زي سلينيغ وتحرير اسعاود خد قصتي ما صمتي مزيانين حيت كاميرا سبيان دي ما صمان مي قصتي ما صمتي مزيانين تكسغاس باش سقنتير باش تدزي قيمان لينيغ ني مرة تقصها بين قاعة دير بوزينتي مزيانين كل يجي باش تستعجب هذيك الساعة باش نهار كيش تشارك الطريقة ينوه عقاش نتغالي شويه الخرقوم شويه الابزار شويه الكيمون شويه الزعفران شويه الجمرح غاري معقنوس رقو صباع 3 حبان تيشات 2 تبصرنتين مقرانين ايوا صافي هاد شتيخ مش سقان هاد سوج تخرم قراخلو غاز هاد شتحراش تاقاش نشتي غدا رقو صباع دير معقنوس تكثر بدا دي ميكات قصاصخ السيري تقصاصخ تقدي كونجيلاتور يتكونجلي باش يخصا حيت فراجيل دغيا يخصا خاص حك ثلاثه حبان تيشات ونومي تعجبتي الشاذ عاد ونومي تعجب هذا تيقطس ونومي تعجب ويتكشى ونومي تعجب شويه هذيك دروس تشقي شويه دروس واحد تيشات ويتعجب شي يطاس سو دي با من دي صافي قصخ مش سقنا نحك تيشاتين خرماقنوس درقو صباع خاص تحك مليح مين باش هادي ستريميتي معصام
نيقص نتوزرت مزيان نيخ كوريج ما مش ديسيتيك وراتنا ان شاء الله كنت تشارك خرج الطريقه ناني تا سبحان تسات عجيبه هي بربي ما صغيرت ديتك كيش انت تبارطاجي الطريقه من زيد تكخ حيت كرت ورات تكخت ديفيرون تكخ كرت ورات كيف كيفاش نشطح دروست وها زين ركسن وتاي يجنا 4:30 هذا 6 ساسخ كتحرشة هي كيسك خربصر باش هادي عرقي كي حتنا دغيان دغيان تننا بصري 13 وتنيني باش دون كيف خصص ثاني نتربصر كنت عاد الطاس نبصر كنت 16 نبصر حيت خميتي لي داس الدغميره راني نبصر تا 16 سبحانت ايوا ساني تبوا ما نطاس وها وصافي اتعرق مليح قاد تربصرني هواي عرق كراميليزي شويت حارش باش ذي يرسق تشتيخ تبسطنا عاري ديس شوية نرحرو شوية الخرقوم شوية ركيمون يتزدي 16 شوية نزعفران درمرح خاصك خمارة تشتيخ شوية جوز الطيب نيخ نواد مسكاد خاصك شوية تشتيخ تفنجت شني عاري دايس ماغنوس در قصبة تشات خاصك تحرشخ شويت الصباح امين ما متري تعرق تمين تزدي سجنا حتى سبحان متري عاد وسماني نبو من نعرف كيش دي تشارك الطريقينو ما مشي سكير حيت كوريج الطريقه النص ما مشي سيتي كوريج نمشي كديك الحوايج النص قاش انت سويت ما ثم عرين ثم روخه تشتيخ شويه الهريسه وثقش دروست وها خاصك خامين مسامح نتاي غاسني طن جايين تم قرانين نصوص طاي مراتوارين لاصوص الشينوا لاصوص طاي تزدا سبحان الله قد حلال ايوا يقشام الصباح تزدا مين يقوسوم مشيت تجيبه يقوسوم نخيا زيدان نخي تزدا صدا سبحان صوتس لاصوص طاي وني داي سكير غير سنين طن جايين مي وذي تصواشا كاميرا من السكير يوز ديسي الصباح ماشي ضروري ستقنتوني وني كيغاس صغاري وصافي التعجيبيه كيغاس هذا سكخني غير ديش نستنطن جايين وما دروست وهدروست ومن صافي باش صافي توارنت دروست وما ني قفرخ ديس واضح نقع وصارني توامن كيس دارين حتى تسوغ امانه اتقوامني تفتس تبسر حيت السمرات كنتو كمان تبسر صافي هاكاش انت تصاني شويه دروست صافي اخاش انت سويت ماث وما خاص شوت نرخص باغي الطاوينه مو هذا زيزاش ناج يوزد سبحان الله تمني ان شاء الله هذاكم يعجب